سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. جيتكم اليوم في فيديو جديد في القناة بعد عطوني انقطاع. ان شاء الله ما تكونوش نسيتوا القناة، ان شاء الله اللي ما اشتركوش يزربوا يشتركوا. الفيديو تاع اليوم راح نحكي فيه على ال produit هذا اللي انا جربته، راح نعطيكم حقيقة رايي فيه وال prix تاعو وكل حاجة تتعلق به. كما تعرفوني دائما الحاجة اللي نجربها نكون فيها جدا صريحه. الفيديو تاع اليوم راح نحكيو فيه على الماسك الاسود. الماسك الاسود يعتبر حاجة قديمة بزاف، ما هي شي حاجة جديدة لانه عنده ça fait longtemps من كيخرج، لكن انا ما جربتوش لحد الساعة، كان عندي تخوف منه. شفت بزاف قالوا مليح، شفت بزاف قالوا موش مليح، مالا قلت الحاجة اللي فيها هكا وهكا ما كان له نجربها. من بعد قلت خلي نجربه مرة مرتين، ما عنده ما حيصرى ونشوف تراه est-ce que مليح non. شريتو ال prix تاعو 45 الف برك. Toujours نشري من عند باتنا بيوتي لانه les prix تاعو raisonnables. البنات باتنا بيوتي راه واكي في جبانة الشهادة، كيما مستر يامي، الدورات تاع مستر يامي، سما تدخلي شغل تبغي تدخلي جبانة الشهادة من مستر يامي وهو وراه جاي في واحد ال quartier هكا. هايل بزاف. Les prix تاعو raisonnables بالبزاف، وعنده بزاف حوايج. والحاجة اللي تعجبك فيها انه الحانوت تاعو très organisé، يعني ما تضيعيش وانتي تفتشي، تلقاي حاجتك بالخف. عليها دائما لاصقه فيه منتجاتي كامل من عنده. حبيت نقول لكم على الماسك. الماسك جربته، شوفوا طريقه الاستعمال تاعو. هو جاي liquide، شوي ثقيل هكا، ديريه على وجهك، ما ديريش couche خفيفة، لازم ديري couche moyenne، ما ديريش couche خفيفة من بعد ما طيرلكش. شتيه هو تابليكيه وتجبديه كيما في la photo، بعدا تجبديه على وجهك، تجبديه بشوي بشوي يتنحى كامل. لكن ما ديريش la couche خفيفة بزاف، كي تجي تجبدي طار ما تقدريش تنحيها. وما ديريش ثقيلة ياسر، لانه كي ديري ثقيلة بزاف طير بطلوع الروح، سما تضرك باش طير. Donc ديري couche مثلا deux couches برك، deux couches تكفي لك. يشيح مليح، هو يقعد واحد النص ساعة باه يشيح، هذا في السخانه يقعد نص ساعة باه يشيح. من بعد تبداي تنحيه. رايي فيه هايل بامتياز البنات، ينحي الحبوب السوداء، ينحي التصبغات، يوحد لون البشرة ويرطب ويبيض. انا كي درتو المرة الاولى بيض لي وجهي، فعليا بيض لي وجهي، ما ايماجينيتش باللي ممكن كاين ماسك يدير les effets هذا في دقيقة، يعني في دقيقته، معناته في التجربة الاولى. عجبني بزاف البنات، اذا لقيتوه ما طراطيوش. انا شريت la marque هذه، ما على باليش les marques الاخرين est-ce que نفس الفعالية ولا لا. لا العبوه كيما راكم تشوفوا شوي كبيرة، يعني يحكم لك، تقدري ديري بها عام، كاينه مش من النوع اللي راح تقعدي تشري وتعاودي. ال prix تاعو كيما قلت لكم 45 الف. حاجة واحدة اخرى البنات، اللي ما ديرش l'épilation لوجهها، ما شوفوا ما انا ما نديرش، بصح فيه شوية هكا تاع ينحي، فيه شوية تاع ينحي، موش طول، موش هذاك طول اللي ديري به قال épilation، هو مناسب اكثر للناس اللي يدير l'épilation لوجهها، ما يديرونجيهاش. Sinon من هيه كامل هايل هايل هايل، اشريوه على ضمانتي يا البنات. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش الاشتراك في القناة.